السلام عليكم. اليوم نوريكم كيفاش تخدم ال niveleuse. انا في مطار املان. عندنا la jauge تاع الزيت، فلتر، niveau تاع الماء، عندنا la pompe تاع المازوت تفتحها تبومبي. Niveau تاع l'hydraulique، réservoir، les gasoil، les batteries. عندنا زيت ال convertisseur، la jauge جاي لتحت. الماء تاع ال essuie-glace، عندنا frein à main، vitesse، عندنا 6 avant، 6 arrière، 3 arrière. عندنا هذه تاع كاش حاجة urgent كيلكو كوروتا، دا كلاكسون. عندنا هذا كاع تاع الضواء، عندنا هذه تاع الماء، عندنا الضواء تاع الخدمة تاع تحت، دا ال veilleuse، عندنا phare، عندنا تاع essuie-glace تاع l'avant تاع l'arrière، عندنا اللي تخدم clé embrayage، عندنا اللي تكسي هكا تزيد l'accélérateur نقص، عندنا l'aiguille تاع المازوت contact. عندنا تاع clignotant، عندنا لامبا تاع هيدروليك، عندنا تاع ال frein، عندنا تاع ال phare، عندنا ثاني تاع ال frein، عندنا تاع السخانة. ديرو contact. عندنا منين تزيد الماء، فيها accélérateur. Première، arrière، عندنا هذه تهبط. عندنا ال repère. هذا ما كان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.